هذا منو قاعد يحكي بالطيارة ويا القائد العام؟ وياكم صدام حسين، يقول انا عنده شوارب خليه ينزل بوشنكي، ها اللي يقطف شواربه. الله يلعن ابو الشوارب يا امبريالي يا علج. والله للزم الكارة، خلي هذا اللي وقع الطيارة، ها وقع الطيارة اللي شايلتكم. عافية. هدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد على لعبة PUBG Mobile. okay شباب، مثل ما شفتوا بالمقدمة، صوت طبعا صوت اللي قدمه صديقي صوت يشبه صوت صدام حسين، فحبيت اخذ رايكم، حطيت لكم هاي اللقطة، حبيت اخذ رايكم انه نسوي فيديو وياه، يعني نسوي فيديو بهذا الصوت، يعني صوت صدام حسين قلده وكذا، يعني مجرد ترى تحشيش، يعني لا تاخذوه على سياسة ولا امور دين ولا امور مذهبية، رجال مات وخلاص كل شيء انتهى، لا سياسة ولا مدري شنو، ولا حد يجيني يصير براسي سياسة رجاء، هنا مو دولة احنا، okay؟ مجرد تحشيش، مجرد تحشيش وضحك ونتونس فقط، لا اكثر ولا اقل، لا دولة ولا بطيخ. okay شباب، خلي عقلك واعي وصاحي، okay؟ خليك هنا وفكر، فكر بالنقطة هاي، مجرد تحشيش. ف okay شباب، خليكم مع المقطع وربي يسعدكم، بس اهم شي لا تنسونا من ال like والاشتراك بالقناة وفعل زر التنبيهات حتى توصلك اشعارات. انت اللي ما جاء توصلك فعل زر التنبيهات، okay فعلها، وال like. خلونا نوصل هذا المقطع اكثر عدد لايكات لعيون حجي سنجوب. ويلا يا شباب، في امان الله. لا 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 لا، دمج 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 دمج. على اتجاه بهذا البيت مقابلنا. Enemies ahead. عراق عراق، تعال قومه. ارباك ارباك من الشباك. هاي 3 knock. تعال عراقي. Finish. Finish. وينك علاوي؟ الحق يا ولد. تعال، لا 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 بطل، ظل يمي ظل. لا لا تعال ارجع هيك، ارجع. اعطوني طلق اخضر اذا عندكم. باش باش. خلي بوش، بس طوني طلق اخضر ذاك هو. ذاك هو الشباك. شليك؟ عالج عالج علاو. عالج عالج. مفترس شبيك؟ تعال افترسني. قال لو سكت. Bring up voice ما chat. يحكي. مفترس، اذا تسمعني، اذا تسمعني اقول لك كافي، لا تظل حمودي؟ حبي. من بلعونا غلست. لا معود تصير بكل 70، كل 30 واحد مرة تصير عادي. انه انتو هنا أنا مثلا قدامي يمي. اياتهم. اكو ناس يمين في هذا البيت. ذول اثنين بالعاو. ذول واحد يمي. وينك انت؟ دير بالك، دير بالك، عراقي. مرة بجايك. هذا بوت. لا تهدر حياتي، اثنين ذولي. طلعوا هياتهم ذول الواعي. ياتم يمي. جوا جوا، لا لا جوا ذولا جوا. فوق. بس اريد طلق اخضر اذا اكو. قعد لك. ليش؟ ذيك السنة كنت انا علاوي. اي بهذا المكان. تعال رقم واحد، تعال تعال هاك. اوه اكو ناس. اكو ناس، اكو ناس، اكو. ايه تعال اطلع تعال. دير بالك علاوي لا تصعد، دير بالك. مفرد. قبل كل؟ اي. عايش ايدك. لا تتعلم تحط سلاحك مفرد. ضلع هو صاير الله يشهد. سنجل. طريق اخضر بزيت الجنطة، روح له. اللي بعدها من الله وقف وقف، بس خلي لو طلق بس ثواني. والله اشتغلنا بارد. إيه. ثواني. عنده الحمد لله. حتى سكوب ماكو. تحياتي. Enemies ahead. هذا واحد وقع سعودي. صاحبه ماكو صاحبه. لا ما بين صاحبه. لا. سيارة سيارة مالتنا. كان مفترس قريب علينا. هذا اللي وقع قريب. شنو اللي وقعك؟ منبطح؟ مفترس. وينه وينه؟ هذا كل. هذا صح. بس وحده، بس وحده. طلقة طلقة طلقة. وقع نوك. الفرامات تقريبا يعني بالعكس صافيات عندي. ما اعرف جزء من الانترنت يعني. ما يجوز. خريطة ما لها علاقة. ترى هذا درع اثنين ما مدمج ولا قطرة. تعرفون شكو قدامنا؟ Enemies ahead. شفتهم شفتهم. صفهم. شنو ما يدرون بينا اصلا، بين الرمى ما يدرون. صفهم دروب. يا للحظ. والله يدري هذا. من الحظ هذا صفك ينزل دروب. كلهم هياتهم. طبق فنش فنش. كفو. لا عراقي. برا برا هذا طلع. لا بقوا كلي. عراقي I'm sorry والله، بس انت غلطت يعني، المفروض ما تغلط ايش غلطة، دير بالك ضلعي. لا. دير بالك. لا علاوي. ترى ضلع ثلاثة. كفو. هاي كلاتي باقوهن خرب بيوهم همي. واحد. ولو انا لا هو. رمان اللي عندك. دير بالك رماني رماني. لا. شفتك سمير. شمر مليتوف. طلعك؟ كفو كفو ينطح كفو. My tan line starts here. تعال حرامي. والله باك كلات اثنين. باك كلات. حيوان.